أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان الله. وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا الله أكبر الله أكبر بارك الله فيك سبحان الله. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني
الله. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة अल्लाह मज़ीद बरकत अता फरमावे। सुभान अल्लाह। वजअल कलिमत الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बारक अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, अल्लाह मज़ीद बरकत अता फरमावे। وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. अल्लाह अल्लाह अल्लाह
الله الله أكبر سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء سبحان الله بارك الله كيف بارك الله ما شاء الله والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما خلق الإنسان من صلصال
الفخار وخلق رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل هو لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا
أحد آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين